العصافير بتاعتي في العيد سايبها، دي اول واحده. اول نون يكبر في العصافير ديت في الولده بتاعتهم، لسه ما سابتهمش. ده كان اتنين قابل، ده كان متربي معايا ومولود معايا، والتاني دوت كنت جايبها له عشان خاطر يتجوزها، مش عارفين بقى خلف ولا ما خلفش. ده نونو ودي مراته، مش عارفين لسه، هنشوف اهوت. ربنا يجعله شبه حلو علينا. لسه ما بضتش، قلقانه خايف يتحبس عليها. انا في العلا دلوقتي باذن الله، هسيبهم في العيد هيوحشوني جدا. دي الام الثالثه، اعتقد انها بيضه على عصافير، عندها 4 بيضات اهي جوه، بيجيب 5 لا 4 بس. كويس. وهي الام اهي، الميه بتاعتهم ودنيتهم. وده الراجل، الست جوه ده واحده شايفينها مستخبيه، مش هعطل.